مرحبا أصدقائي، معاك المهلب علي. وفي منتصف هذا الموسم الشتوي متجهين إلى الرمال، بالتحديد من القابل إلى بدية. 4 سيارات، 2 اكسيرا و2 رانجلر. معانا إضافة اليوم واحد من الشباب أول مرة يدخل الرمال، وإن شاء الله يكون مبدع. هيا بنا. ركبنا العلم حتى توضح السيارة خلف الكفتان وما حد يدعم، إضافة إلى كاميرا جو برو الرياضية. والحين يبدأ الحماس الحقيقي وننتظر المفاجآت. هنا بعضا من النوافير الرملية. وهذه أول المفاجآت. حاول سائق الكسيرة الزرقاء عدة مرات، لكن جميعها باءت بالفشل. طبعا قدم لنا أعذار كثيرة بحجة إنه أول مرة يسوق في الرمال، وهذا غير حقيقي ولا بد من إنقاذه. وصاحب الكسيرة الفضية يسابق ليثبت وجوده. صح 435 لو سمحت شغل لي تاريخ لو سمحت خذ التاريخ سيدي. واصلنا النوافير الرملية، وفي الآخر علقت بالسيارة. ازداد هرمون الأدرينالين عند صاحب الكسيرة الفضية، والنتيجة هذا الحين انفسخ على التاير، فنعلقها أفضل شيء ونحفظ بدل ما نسوي بالجيك نرفعها يعني. ننتظر لغاية ما ينقع الداير ونعرف إنه امتلأ بالهواء. نبدأ فقرة تصوير الإبداعي بواسطة الدرون. نشغلها ثم نقوم بتحديد منطقة الرجوع في حال فقد الإرسال أو اقترب نهاية شحن البطارية.
الحين جاء الدور علي في التغريز. قربنا من الخروج لكن لم تنفع. بادر لكسير الفضي وآخرته هو يغرز. هذه أقوى سيارة في الرحلة، غرزت مع كل التعديلات اللي عليها. هذه كانت الطريقة الأنسب لأنها بدون ديفلوك. وما تحلو الرحلة إلا بإكسير السعادة سبانيش لاتيه وموهيتو من مقهى 93 ديجري في بركة. شكرا لدعمه لهذه الرحلة. تذكروا الاشتراك في القناة ووضع زر الإعجاب ونشر الفيديو. شكرا جزيلا.